يرس لازم ثورة مسلايف ومخنيقة ياكي بيسك مادام مثل ثبيد تمثيل تني زورانا قلان غمان دي سنتي غاوسيون وذقنن الهواء بالصوت ذووال ثورة سي ليكيفالون دو لا ماليدي دو لازم سيرتو هبتوس لاليرجي التوسون ضقيض بالك لاني مكان من يتوسون راه من بعد افيك لو طون تبع الدواء ومن بعد ولان ازماتيك وثلاثه غد فتاقي ثوعر مي عطاس نيوذان وزدي تبان باللي غير تموقره ترتاح وي بصح عطاسي قلان كيف ما كنيد نهضر في لي زوتر مالادي كرونيك كيف غول لونفون دائما سعنت دنيني فلسني امسلاين كيف الا قاسن لا بريزون شارج دي ثمزين سن الا قاسن لا بليري ديسيبليناريتي ذي كلش وذاغن سورتو ما كندير نضا نونفون ازماتيك دي ليكول الا قدر نفتح القوسين نهضر في ليجيان سكولير لا ميديسين سكولير الا لونفون هذه يسعو اون فيش بيان بريسيز خاطر لي بارون جينيرالمون دائما تقارن دي ليكول ثان من يسعى تال وتال مالادي تيلي تكتب دي لافيش مونسيوني سور لو بلان ادمينستراتيف مي لافيش elle n'est pas exploitée. ذاكي بوين دانتيغوغاسيون دوماج ايوا شو نكون الا نبغى نفك اوالاكي باش بور سونسيبيليزي باش نهضر باللي لا ميديسين سكولير الا قص الدور ذا مقران دوكاش تاكي اتصل لي زونفون ازماتيك الا يقارن اتصل لي زونفون ديابيتيك الا يقارن ils sont mentionnés épileptiques aussi atas glen ولكن دي ليكول اسكي سون بي ان شارج اثني القرار مولان ملان مثلا السناره اللي غمساكنا ثنلان ذو مكان يبعد ذكذور كذا مي إليا كو ليكول كان اغرباز هذه نجمن هذه زر اشو قلان ومن بعد انت هذه رفض لافيش غير السبيطار اني غلا كلينيك سي ديبيستاج غلا هذه هي خاطر نثني نقارن ذورش النساء اثني نقارن ياك دوكا النسن يسعنا له لكن ثني كومام سعان شويه الخصوصيه كونش تاكي غيلاق لا ميديسين سكولار تعيون تعداين في اللاس سبور سكولار دائما سبور سكولار ونتو لا ميديسين سكولار ثاقي اللي تري امبورطونتي دائما المتابعه اثن مقشيش ني ديابيتيك يغلي السكر دي ليكول يغلي دي ليكول مثلا لازماتيك ني حوايج خدم الانسولين باين في دون كريز دازم هذه تر لا ريكرياسيون بالك يخدم سبور ومن بعد يضر بالك يتفروس قرار باللي سعيغ الانسولين هذه تنحشيم ثقيك شو غيدنا هذه قيم دائما ليكول انت هذه نجمن اتزروت ولا الزث وثنت تبع ذا وثنت تبع ذا ادولي غير مسا عكرون ثوران وغال غير امزوج ولا وقلنا اودي تسلال امزوغ ذي مجي مي وقلنا اودي تسلاره وسن قراره دا كوكان بالك يتسلاره مليح حسنيني امزوج لن يقارن امزوج الصمم استعرف سيغديتي اون فرونسي وي سيغديتي وثلاين غمام كلان يض وايض ثورة ثموسني ثموقر سعانا مثاقينو القوقعه وتخذ من ذاكي وتسال انت ذا من الزوج حجوجه لازم يديسيو الحجوجه صغروا ساون وي سبيسيال الوغ لن كرال العائلات اما تسعن الدريه داسن دي واقعين افيك اون سورديتي الوغ قلت لك باش هادي سفين باللي قشيشيه وقسلاره مي لا 6 شهور مي قلا في السطوح 6 موا si l'enfant arrête de gazouiller par exemple قشيشه في السطوح هادي سكر هكاك شهرين هادي تورار ومن بعد 6 شهور وكانوا كسلاري مانيس هادي يحبس. L'absence des gazouillis, c'est une preuve que c'est un enfant sourd. Voilà, il se vanne باللي مسنسنيه وكسلاره. ثورة avec la technologie, سكراين les appareils باش هذا السلون là ce qu'on appelle l'implant cochléaire. Donc ils mettent une puce dans la cochlée في القوقعة. Bien sûr, c'est quelque chose de très très cher, ça coûte énormément cher, mais ça donne de très bons résultats. ومن بعد l'enfant à peu près ils sont implantés à partir de 2 ans.
سكراينس العمليه الجراحيه بيان سور في السيرفيس وغير هذه يقول هذه السن اقشيشه هي اثوين ليكول كاين دوكا مدارس ادماج دي كلاس انتيغري الي انتيغري. Donc là-bas, bien sûr, il y a eu le suivi de l'orthophoniste عامين ما 6 سنين ومن بعد يروح المسيد مش هذيك بيسكي يسعى لاباري يزمر غادي يتبع لو بروغرام يزمر غادي يتبع لو بروغرام سكولير اقشي شي ثوره اما راي سويفي كون صدير غادي سويفي مليح اي لو غادو بون ريزولتا دونك يكون التحصيل الدراسي العالي ميور هذه لي ميور. ايه معليش انا عبد السلام قيمه من ليبيليبسي ثورة مسلايا نغف امزيان هذه الطو هذه نغوفث الاغماء وزدرين تربرو بين ذاكي ذي الجزائر نشوف تسال المتفاح يبغى دياوي الساكن الاجتماعي مي لا تغاوس واعي مسلايا نغف ليبيليبسي ثورة اذا تمكن النيض كيف لونفون نيكس عن لوبيزيتي ليماج دو سوينس طاس اللي ثقاس خاطر تصل لي زيتود وفانا الرشاقي مساكي غلي الرشاس عن ليبيليبسي مايلين لعبنا كذا مذوكا نسن غادي ذي القسم اوبا ذي ثنفن غلينا القاعه ميم غرسن دي ريبيركسيون فوال غرسن يزمر إلا قاسنا سوية ما كندنا كل ما يلي المتابعة كل ما يلي يمولا نثبعن مليح النصايح نطبات نسن تساوين تنذاغن غور لي بسيكولوج باش زمرنا تقبلن له لكن سن باش تبعن يزاكسبت انشت الناس عاد دور كبير باش هذا حلول طونك اون اكسبت با لا مالادي طونك لي بارون ذاغن يكولابور با يوعر مليح تموسني ماشي سنقبل وسنيني هذا المكتوب قدر الله ما شاء فعل ولا قنيفه السمنه ولا رجع يلزم الحري سلو سويفي ذاغن اما كنت نكون كساكن نهضر في ليكول توجور سي ويكفار باش يمكن غنتساوي غراونا اون دور ليكول نتساوي غون لي بسيه تبع نور طبات يلاق لا ميديسين سكولير يلاق ليكيباكي بلوري ديسيبلينار اتيلي داخل لي زيكول الساعه اطاس الحوايج الزمرات اثني داوي غير وقشيش الرشاقي اكس عن لي مالادي ils sont mentionnés يلاق لي فيش سيرون اكسبلواتي لا كنخدم ان ديبيستاج بريكوس نزريك كدا شو لي زيكول لي زونفون يقهلكن خدمنا سنمام لما كنا نتساوين الجمعيات خدمنا مثلا دي جورني رحلات سفوغنتن التسليه الاشتاقي لا ميم دي لي زوبيتو يعني ثورث مكثر من دار في النقطه ياكي لوبيتال ان اونفون اوسبيتاليزي الى قاس الهندسه اللي حتى لوبيتال الى قتيلي تناسب مازالوا غير نغارا بويسك لو كانت تروح هذا لي سيرفيس لي زونفون كونسيرون ديابيتيك ولا اشو قلنا للاسف نكون البيرس الغضان سجل بيرس الغضان ثورة نبغى نول سي دكتوره عكرون بويسك تسعى اون اكسبيريونس دي ثمورث لا بلجيك على بالي وتزرع ثوالا غنتمسلي في الاكسبيريونس الناس دي ثمورث لا بلجيك باش ناوي صغرسن ان شاء الله ناوي صغرسن سي كي مارش على ليترونجي باسكو تروحوا نزيك يا الطبيب. Si on parle de la précocité de la prise en charge, sur le plan orthophonique, sur le plan psychologique, même sur le plan médical, nous هاد remarquين كاين خيرا دا نورمال هاد لنا الطبيب. صح سمحه يا مكزم غوالي لا تاويل. هذا صح ساعات التاويل ساعات لا سيكوريتي سوسيال. ايماجيني تروح تزال مصطفى باش سنتين ممي يسعى اولي صيدا يحرش يا ودي خطينا مين نسعى يوذان لاكسيدا يوذان فمطوثايا التاروين كذا ولاش صح الهيئه النظام ارني مسلايا انا في الاكسبيريونس لا بلجيك اني راك درتني لا بريز ان شارج مبكره هذه يوذ سين سحن لاسيستونت سوسيال كي اكومباني لونفون سكرن ان جور ديكول داخل لوبيتال اقشيش اثن السبيطار يوظن يتبع المسيد ادي فغ ساعه نغزو سوايع ليكول الي moi j'étais à l'hôpital Saint-Luc à Bruxelles l'école elle est dans l'hôpital داس لاسيستونت سوسيال تسوي قشيش النيه هذه يقرر سين سوايع 3 سوايع ليكول ومن بعد يدي يقول لها لي سوانينس لاكومبانيومون بسيكو سوسيال ان فغادنيني هذا اثرنا الدوانينس السيروم نينس سيتي فريمون انكرويابل سيتي بو لونفون او سادير او يحبس
القرايه ينس ولا يحبس الدوان ينس. ومن بعد ثالثا زوار السنات ثلاث حاجه اما ولا نيس. Il y a ce qu'on appelle un foyer. Un foyer pour les parents. L'enfant, surtout s'il vient par exemple قلبعد صغير شحال الجزائريين مو قراط ندينا نباتنا تيسمسيلت. Eh ben les parents تيهدز داخل لوبيتال. Ça s'appelle le foyer. أتقرن مثلا لوبيتال مثلا يساوي الدوانين يساوي من بعد مثلا روحنا للمسيد اي لي بارون ils sont là. Il y a une pluridisciplinarité. Vous avez l'hôpital, l'école, l'assistante sociale et les parents. L'hébergement des épargnes. مشتاقين نتمنى ديال الجزائر دايك نقار. ما نعرف ما تسلاني مضبرنا نورمالمون نترسيو نايا مضبرنا قليل التاويلي وذا انت سنتسي بالشعر انت سنتسي تمرست سي اليزي شني ذا يخامن النغر زمن نتعاون كذا مي يلزم الدوله ديال تخدم غوسه ياكي استخدم التاويل ذا الحرج. تجاش غير الجمعيات الجمعيات وسعينا لا يصوردينا بون مساء عبد السلام نايت عبد السلام. نعم شمت ثلاي شمت ثلاي الجان غادي راح انه ثلاي سوسم ذاكي من قنجار لا مالادي اي لي ديفيكولتي سكولير نير صعوبات دابرونتيساج بليتو امي تولا انا الدكتوره نايت عبد السلام أغفال ثنفوس تاعكم من تواشولتم بعد جار التظفر أظن أني غتظفر الماذ يعارض الصحة ما كندنيغ دونك إلا قاتو غال لا بريز ان شارج غال ماشي كان غير لونفون ميم لي بارون بارفوا يزون بوزوان دو سيت بريز ان شارج بسيكولوجيك خاطر يعرف اللسن مليح باش تبع الدريان سن اما كندنا ذا غير صحيح جزائريين السند ناس تاني فوزات بوزوان دون بريز ان شارج بسيكولوجي ساميني هذا مخلول السيني لا ماشي غير ذا مخلول السيني همي يكفيني ما تزيدليش هم واحد اخر دونك اون ميور كاليتي دو في باش خاطر نسكي ديفا في مالنا ما نهضر في لي زونفون ياكي ساعه لي مالادي كرونيك ونهضر كان في ان باركور دو سوان انا نهضر بلوتو في ان مود دو في سي توت ان مود دو في اي شامبولين سي توت ان مود دو في اي بدلن كو سوا في اللاس في تواشولتي في ليكول دونك لا بريز ان شارج تي سي نورمال لونفون يحواج ذا غني مولان حواج الدعم ما كندنا الا قدا غني السلطه ثا غير يسلني مضبارا الا قدا فن الحلول يونا ديال السي قسنطينه ناصي وهران نصيباتنا ديال العاصمه دي ذاوي لي فامي ثيمه تتجراوي صوزري يومي تنتجا اتصل المشاكل اللي قدرون ابخي دونك الا انا في الحلول اما كندنا ثم داكل تاكينو سي اون اكسبيريونس فريمون اكسيلونت لو كان اتنخدم جوستومون غير هكا لي زيتود قارن داك هذه التوصيات لو كان لونفوني اوسبيتاليزي هذه يكمل لي زيتودينس عن بعد هذا في الامكانيه هذا في البوسيبيليتي مي هذه تكمل هذه يقار باسكو بعد ما كندنض سافا روتونتيغ في ليكولينس ما يقيمش شهر ناق شهرين دي ليكول دي بلوتو دي لوبيتال ثاني يتداوي لازم ومن بعد القرايه نسى تروح انت ما يغال ما رايحينش استعوذنا البروغرامين وحدث دونك il faut qu'il y ait une collaboration entre la médecine في الكولابوراسيون ويا غومان غوذن نيغود فغانارع باش كل حاجه تسهل ثقيت كان غد تمثيل زريخت ديت مراوايض زريخت ديت مراوايض يعني ما نخدم السبيطار ذا جديد يا سيدي وانت توارى لا رومب ديسكالين وثلاث فلاس التونت خدم ثاني السبيطارات هذه لين كومود او مالادي كرونيك بصح سورتو لونفون يحوج تجعلو لا يحوج نخصن نبروفيتا سي مسا عكرون بيسك ليكسبيريونس نس ديال لا بلجيك دير تخدم لا كومباريزون تيلي ذاي ومن بعد تروح الثمور ثوايض وتفذ التاويلايه اسكو يتغاضيش من الحال نقار نسعى يصور داي نسعى البترول نسعى ركاز نسعى الخلط بصح نروح والنفي ذن قلنا غمي سعى لي مويا يعني خميني ثورة خميني لو فيكي بسيكولوجيك نم اسميثو في التاويل بعد تغلظ تفذر التاويل يتغيض الحال اعطيك سيرمون يتغيض الحال اشي خصن باش اني لي منو ثنيه اشي ساعه نثني زياده سيم بالله والو حاش كل نهار كيف سي لورغانيزاسيون الدوله نسنو سي تخدم في اللسن هي c'est-à-dire la personne elle est livrée à elle-même مثلا تواجه وحدس
وحدث ما يهلك يمين tu le prends en charge وحدث هز الفلاس. وكان زعما مثلا وكان هذا السرسن elle a parlé ma collègue sur le staff وكان يدير لي ليكول كان un médecin, un psychologue, un orthophoniste. Au lieu d'être rajon, l'assistante, au lieu de, par exemple, أثوينا l'orthophoniste, le psychologue, أمرايف. أثياف ذي يتراجع. Très bien. Au cours de la récréation, elle le prend 10 minutes. Voilà. Au douceur, au lieu de rester en permanence, elle va le prendre, que ce soit le psychologue ou l'orthophoniste. Ça aide لو كان نستدرس نقص قليل معلم واني ضبيب ذا البسيكولوج ذا كذا ذا كذا لي ديفيكولتي هذا نقصنت اني وانا اني هاو يعني هذا السمرح بغي السوان يعجبني الحال سنت انتمو السناوين تيم دوكالينو خدم انت ذي الزداويث أولين يعطيكم الصحة تبويم اتصن تغاوسيوين مسلاي شنوي أي ثما أي سما إمدوك الأندي ثلام ذاقي ذي الجزائر ذي ثموراث من برا النمليل دي 15 أمو سان غيمث إذن غثافات نسيرم أمسيو ضغنا ويس 4 ثنميرث